Ouais. Bon. Duc, français. Ouais. Duc, halal. Numéro du lot, il est là. Ouais. D'accord. Oui, monsieur. D'accord. Ouais. 01 mmh. 06 33 58. Pas halal. Le lot. 01 06 33 58. Mais c'est mon numéro de téléphone, ça. Regarde. Haute. Pas halal. Halal. Juste parce qu'ils ont changé ça. Tu vois. Subhanallah. Oh, les gens. Bon appétit dans vos halal qui n'existent pas. J'incite les musulmans à porter plainte contre cette marque qui fait pas du halal et qui dit qu'il fait du halal. شفتوا كلشي بعينكم اولاد عمامي نو تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دابا شفتوا شنو كتاكلوا. هذا الفيديو كيخص الجاليه المغربيه المقيمه بفرنسا. نعم حيت هنا في اسبانيا الاخوان ما كاينش هذا الشيء في السوبيرات كيف فرنسا. شفتوا بعينيكم نفس المنتوج، نفس الشركه، نفس ايتيكيتا، نفس التاريخ، نفس الرقم ديال اللوطي. ايها ولد عمي، وحده ما دايرينش فيها حلال، وحده اخرى دايرين فيها ايتيكيتا حلال، ولكن نفس المنتوج، نفس الماركه، نفس الكاخه، نفس التاريخ ونفس اللوطي. ايها ولد عمامي، هذا الشيء اللي كاين، هذا هو الحلال اللي كناكلو. كاين كثر، كاين واحد فيديو اخر، نعم ديال نفس الشخص، غادي تشوفوا بعينيكم شنو كيديروا هاد الناس. شفتوا هذاك المنتوج اللي شفتوا دابا، ملي كيقرب تنتهي الصلاحيه ديالها ولا الصلاحيه ديالو، شنو كيديروا؟ كيهزوه من هذاك البلاصه اللي ماشي ديال حلال، كيديوه الاستانتيريه ديال حلال. نعم ولاد عمامي، باش ما يرميوش. شنو كيديروا لكم؟ نعم كيبدلوا لكم الصلاحيه ديالو، كيزيدوا في الصلاحيه ديالو، وكيركبوا فيه ايتيكيتا حلال، وكيعطيو المسلمين ياكلوا. اي ولاد عمامي، غادي تشوفوا كل شيء بعينيكم في هذا الفيديو اللي غادي نحط لكم دابا. غادي تشوفوا السيد راه غادي يهز واحد الكاخه ديال الدجاج اللي جايبه تما سيمانات، نعم بدلوا ليها غير التيكيتا. شوفوا اللون ديالو، شوفوا اللون ديال الدجاج اللي قديم، شوفوا اللون ديال الدجاج اللي طري. نعم ولاد عمامي، غادي نخليكم مع الفيديو الثاني. شوفوا مزيان، ركزوا مزيان. نعم الفرنساويه، ولكن كلشي مفهوم. السيد اللي مسجل هذا الفيديو اللي سجل هذه الفيديوهات راه جزائري على ما اظن، ولكن كيتكلم بالفرنساويه. ما كاين لا حلال لا حتى شي حاجه. نعم كاين بعض المواد اللي حلال، ولكن الاغلبيه ماشي حلال. اولاد عمامي، كيلصقوا فيهم ايتيكيتا حلال مزوره. نعم مزوره. شوفوا هذا الفيديو الاخوان. المهم الاراء ديالكم، ما غاديش نزيد الكلام اكثر اولاد عمامي، حيت راه كلشي باين وكلشي واضح. بغيت الاراء ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله الاخوان تلاكيو هذا الفيديو وتبارطاجيو. علاش؟ باش عفوا يوصل للناس. حيت ولاد عمامي حنا فينا واحد الطبيعه ولا مولفين نعملوا واحد الحاجه، ملي كنمشيو نتسخروا ما كنقراوش، ما كنركزوش نشوفوا لا ايتيكيتا لا تاريخ لا لوطي لا انغريدينتيس حتى شي حاجه، غير كنهزو. حنا اللي ضربنا عليه سيدي ربي، ضربنا على الثمن. اي حنا كنمشيو على الرخا، كنشوفوا الاثمنه، حنا كنقارنوا غير الاثمنه، ما كنشوفوش المنتوج. واش وافي ماشي وافي، واش قديم ماشي قديم، اللون ديالو ولا المواد اللي تستعمل به، نو حنا كنركزو على الثمن، حنا غير كنشطرو. المهم اللي نشوفو الثمن رخيص كنعمرو كنديرو في الكارو. اي ولاد عمامي، كاين بزاف ديال الناس
راكي تمشيو تسخروا ما عارفينش ولا ما قارينش المهم باش نفيقوهم باش يعرفوا شنو كياكلوا. بلا ولاد عمامي على داكشي كنقول لكم بارطاجيو معنا ولايكيو هذا الفيديو باش يوصل للناس المعنيين بالامر. اخوان ديالنا اللي عايشين في فرنسا حيت هنا في اسبانيا الاخوان فين حتى فين كتعرفوا مثلا هادشي اللي كتشوفوا راه لو ماسيغورو الاخوان راه كاريفور بالي كاريفور هو اللي عنده هاد الشيء ديال حلال حيت ماشي بزاف في الصيف اللي فات وقيله راه كنت شاركت معكم واحد الفيديو الاخوان من فرنسا نيت بالي قلت لكم الخيرات موجوده راه انتم كتشوفوا كل شيء حلال كيتباع في السوبرات وزيدوا زيد هذا هو الحلال. نعم ولاد عمامي هذا هو الحلال اللي كنت كنصور لكم بالي. ولكن انا بحال هذوك الناس اللي كنقول لكم كاين بزاف ديال الناس اللي ما عارفينش مساكين كيمشيو غير كيهزوا وطال. ولكن راه انتم شفتوا في الفيديو الاول نفس المنتوج عباد الله نفس المنتوج نفس الشركه نفس الماركه نفس الكاخه نفس التاريخ نفس اللوتي. نقولوا ملي كيكون نفس اللوتي راه هو نفس المنتوج شنو داروا غير لصقوا فيه التيكيته حلال مزوره هي مزوره. المهم نخليكم مع الفيديو الثاني الاخوان باش ما نطولش عليكم راه فيه 3 دقائق وغادي تشوفوا كل شيء بعينيكم. بارطاج واللايكات الاخوان بالي تحياتي لكم شكرا لكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم لي جون جي في ان تيست. Ça c'est le poulet doux, volaille française. J'ai fait un test, regardez le test. Ça, c'est la volaille, le doux, avec une étiquette. D'accord. Tout en sachant que ceux-là, les quatre modèles-là, ils sont là, ça fait un mois. D'accord. Ils ont juste changé la date. Tu vois, ceux qui étaient périmés, ceux-là qui étaient périmés, ils les ont mis ici, ils ont changé les dates et ils vous ont donné du périmé en halal. Ça, la même chose. Ça fait 4 semaines qu'ils sont là et ils ont changé les dates. Ceux-là, la même chose. Ils étaient là il y a un mois, ils ont changé les dates. Vous voyez votre halal ? Celui-là, la même chose. Ça fait un mois qu'il est là. Celui-là, la même chose. Oh, il est marron le truc. D'accord. Ça, c'est rosé. Ça, c'est marron. D'accord. Rosé, marron. D'accord. Tout ça là, pas halal. Ça, c'est pas halal. Ça, c'est pas halal. Ça, c'est pas halal. Mais le pire de pire, messieurs, dames. Ça, c'est un certificat, ça. Auchan, ils vendent du halal avec un faux certificat. Ils se la délissent, la même chose. Un faux certificat. Il n'y a que du faux. C'est incroyable. Il est où ton halal certifié là-dedans? Où vous avez vu un halal certifié? Moi, demain, je vais créer une entreprise et je vais faire halal. D'accord. Il n'y a rien qui halal là-dedans. J'ai envie de les arracher, certifier. Maintenant, regardez. Ils mettent quoi? Cuisinier dans un atelier dédié à la volaille. Ah, c'est bien Auchan. Tu regardes mes vidéos? Ils se la délissent. Moi, ce qui paraît, Hada, je me suis renseigné. C'est une société algérienne qui fait du halal du côté de Toulouse. Mais il n'y a pas d'AVS. Ah si, j'avais pas vu. Voilà, ça c'est halal. À skip, hein. Pour le moment, à vérifier. Mais ça, c'est pas halal. Ça, c'est pas halal. Alors là, les gens. Ça, c'est pas halal du tout, du tout, du tout. Ah ouais, les gens. T'as la France. Les Français, là, qui aiment bien manger, c'est halal.